تخيل معايا انك قررت تبدأ حاجة جديدة، حاجة صعبة عليك. اول ما تقرر فجأة هتلاقي مخك بيجيب لك مليون سبب عشان ما تعملهاش. طب ليه ده بيحصل؟ وليه كل مرة بنحاول نخرج بنحس ان في حاجة بتشدنا لورا؟ النهاردة هفهمك بالظبط ايه هي الكومفورت زون، ومن اللي بيحصل في دماغك لما قرر تعمل حاجة صعبة عليك، وازاي تطلع منها بسهولة. لما بتقرر تعمل حاجة جديدة، زي مثلا انك تبدأ مشروع جديد او تتعلم لغة او تروح الجيم او حتى تنزل اول فيديو ليك زي حالاتي، اول حاجة بتحصل ان جزء صغير من مخك، وده الجزء المسؤول عن الخوف والانذارات، تلاقيه بيقولك طب مش ممكن تفشل؟ طب هتعمل ايه لو الناس ضحكت عليك؟ طب ما تخليك زي ما انت احسن. اللوزة الدماغية دي شغلتها ان هي تشغلك نظام الانذار، دايما تحاول تحمي من اي خطر حتى لو مفيش خطر حقيقي. بس مش دي المشكلة الوحيدة. المشكلة بقى هنا إن في جزء في الدماغ اسمه القشرة الجبهية الأمامية، اللي هو البريفرونتال كورتكس. ده مسؤول عن القرارات والتخطيط، اللي بيشدك للناحية التانية، فتلاقي نفسك في عملية شد وجذب بين الكسل والتحفيز، صراع داخلي جوه عقلك شغال. مش عايز، عايز، مكسل، متحفز، وهكذا. بس لو عديت بالمرحلة دي وبدأت فعلا تعمل الحاجة اللي انت عايز تعملها جديدة، مخك بيبدأ يتكيف، والجزء المسؤول عن كده اسمه المخيخ، هو اللي مسؤول عن المهارات والعادات اللي انت بتبتدي تتعلمها جديدة. لو فاكر أول مرة سوقت فيها عربية كنت حاسس بإيه، هتفتكر إنك كنت حاسس إن انت بتعمل مليون حاجة في نفس الوقت. لكن بعد فترة لقيت رجلك بتدوس دواسة بنزين لوحدها، وإيديك بتلف الدركسيون بدون ما تفكر. ونفس الفكرة في أي حاجة جديدة بتعملها. طب ليه بقى بعض الناس بتستمر وبعض الناس بتفشل؟ السر في الدوبامين. ده الهرمون المسؤول عن الشعور بالإنجاز. لما تخلص حاجة صعبة جسمك بيفرز دوبامين، فبتحس بالسعادة والتحفيز. عشان كده لو قدرت تربط الحاجة الصعبة بمكافأة حتى لو بسيطة، مخك هيبدأ يحبها. أي حاجة أنت شايفها صعبة ومش تقدر تكمل فيها ومش هتعملها، حاول تحط معاها جرعة دوبامين، حاول تدخل معاها مكافأة بسيطة. يعني مثلا كل مرة تذاكر فيها وتيجي تاخد بريك، اعمل حاجة حلوة بتحبها. نفس الكلام مع أي عادة صعبة عليك نفسك تتقنها وتفضل مستمر عليها، سواء رايح الجيم، سواء عايز تلتزم في الصلاة، سواء عايز تقرأ كتب معينة، وهكذا مع أي حاجة نفسك تستمر عليها. الخلاصة بقى إن مخك دايما هيقاوم أي تغيير في الأول، بس لو عديت مرحلة المقاومة دي وقررت الحاجة، صدقني هتحولها لعادة، وبعدها هتحس بسعادة لما تخلصها، فهتبقى حاجة ممتعة بدل ما تكون حاجة صعبة. خد قرار إنك تبدأ، وهتلاقي نفسك بعد شهر شخص مختلف تماما.